السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي الحلوين، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. خبت عليكم هذه الايام، كان لظروف شوية ما تسمحش اني ندير الفيديو ونبارطاجيه معكم ب les recettes نتاوعي اللي ولفتكم بها. حبيباتي الحلوة، نتمنى ان شاء الله تدخلوا عندي وديروا لي like و commentaire في الفيديو هذا الرائع نتاع البريوش بطريقة سهلة وجديدة مع tous les jours une recette. تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيباتي، ونشكر جزيل الشكر اللي دخلوا لي وسقساو عليا في commentaire ولي في الانستغرام، قالوا لي اسيا وين كنتي؟ كنت شوية مريضه وكانوا عندي شوية ظروف ما تسمحش. نتمنى ان شاء الله تدعيوا لي بالشفاء حبيباتي الحلوين، وشوفوا معايا الفيديو حتى الاخير بهذا البريوش هذا اللي جديد ما شاء الله وخفيف. تحبي ديريه salé او sucré حبيباتي، comme tu veux، ديريه كيما بغيتي. انايا درتو salé، حكمنا تغدينا به حبيباتي. voilà، يجي هايل، يجي magnifique، ويجي طري ويجي هشوش ويجي يذوب في الفم حبيبتي الحلوه. و les ingrédients نتاعو très très faciles حبيبتي الحلوه. انا عندي ال pétrin نتاعي اللي هو الغوبو حبيبتي، عندي نص مغرف نتاع زبده، السكر، الخميره مغرف ونص. كي يكون بارد الحال زودي شوية الخميره حبيبتي parce que بارد الحال. وعندي الفرينة تاعي بطبيعة الحال غربلتها ودرتها في bol كيما هكا، وهزيت درت la moitié نتاع. انتي ديري كيما على حسب العائلة نتاعك، انا ندير على حسب العائلة نتاعي حبيبتي الحلوه. voilà، نهز بال bol ونلوح على حسب عيني، محسوب درت la moitié نتاع الفرينه. voilà، ومن بعد نلوح les ingrédients نتاعي normal حبيبتي الحلوه. voilà، السكر، الزبده، الخميره مغرف ونص، راني كيلتها حطيتها مغرف ونص حبيبتي الحلوه. وزدت 3 مغارف نتاع l'huile d'olive، درت l'huile d'olive زيت زيتونه حبيبتي، ما درتش زيت الصانغو، زيت المائدة كما يقولوا. درت هذا ما شاء الله تجي le goût نتاعو يجي ما شاء الله. voilà، ومن بعد درتو في ال pétrin وخليته يتعجن لمدة قصيره، même pas ربع ساعة، دقيقة المحسوب، خليته غير تجمل جمل لي برك bien bien، après نحيتو حبيبتي. تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي الحلوة وتشوفي معايا البريوش هذا بنوع جديد وجديد حبيبتي، يجي ما شاء الله. نسيت الملح درتو على الاخر، معليش c'est pas grave. ومن بعد واش جبت الزبدة ذوبتها شوية في يدي، ومن بعد زدت عجنتها، دخلتها bien bien في العجينة نتاعي. ومن بعد درت الفرينة. ديري الفرينة، la pâte هذه لازم لها تجي شوية شايحه، تجي شايحه ما تجيش جارية، mais faut pas تجيك جارية parce que باش من بعد تشكلي البريوش نتاعك يجيك بالطبع. voilà حبيبتي الحلوة، تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي، واللي دخل معايا ووصل هذه المرحلة هذه ما ينساوش يديروا like و commentaire باش يطلع شوية الفيديو parce que عندي فيديو حبيبتي الحلوة. voilà، من بعد درت ال sachet، c'est mieux باش ال sachet يتعرق العجينة تخليها تطلع الكيف. عندي papier film mais ما درتوش، حبيت ندير ال sachet انا بالعاني كيما دير يما ربي يرحمها حبيبتي الحلوة، يطلع ثم ثم يطلع حبيبتي. voilà، شوفي كيفاش طلع معايا ثم ثم، والله ما طولش parce que درتو الغدا حبيبتي الحلوة، طلع معايا. من بعد نحيتو، شوفي كيفاش مداير طول هذوك les ballons هذوك تاع العجين، يجي ما شاء الله، طلع ما شاء الله حبيبتي الحلوة. وتكون شوية الكوزينة تاعك بطبيعة الحال سخونة parce que حنايا في البرد، يعني مش هذاك البرد قاصح كيما تاع بكري، يعني شوية ما كان. voilà، ومن بعد نقطع بطبيعة الحال العجينة نتاعي. نقطعها حبيبتي، ومن بعد ندير لها كويرات صغار comme d'habitude حبيبتي الحلوة. نتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو تاعي تاع اليوم، وديري like و commentaire على حسب المحتوى نتاعي حبيبتي الحلوة. voilà، تكبريهم صغار ما تكبريهمش كبار parce que هذا البريوش هذا ما لازمش يجي كبير المثلثات نتاعو. تبعي معايا الفيديو حتى الاخير تشوفي جا هايل، يجي magnifique حبيبتي الحلوة. voilà، شوفي ها هو كي من بعد نخليه يطلع. وكي طلع لي حبيبتي درت وحده وشوفي كيفاش تجيني. تبعي معايا الفيديو باش تشوفي كيفاش درتها، سهلة مهله. ما هي لا واعرة لا والو. ومن بعد درت البلاطو نتاعي، درت فيه papier cuisson بطبيعة الحال حبيبتي الحلوة، وتكوني مشعله ال four نتاعك على 200 درجه. ومن بعد انايا كي نسخنو، بعد كي نجي نلوح نقص باش يطيب فيه عقلو، باش يجيك هشوش وما يتحركش ويجيك حمر comme d'habitude. ال brioche نتاعي يا اخي يجي top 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 حبيبتي الحلوة. voilà، من بعد ندير الفرينة. شوفي العجينة راهي ماهيش تتلاصق لي، تجي مليحة، وديري لها obligé ديري لها الفرينة باش تعرفي تخدميها. ما تشوفيش الفيديو تجي بالك تكون كبيرة تاعي، انايا راهي الكويره نتاعي راهي ما كبرتهاش، تبان كبيرة هكا سبحان الله. voilà، ومن بعد نحكم هذيك الجراره هذيك نتاع اللي نقصوا بها البيتزا حبيبتي الحلوة. voilà، مازلت نزيد نرقق فيه، ما ترققيش بزاف وما تخشنيش بزاف، يجيك لاو باش يجي مليح، ما يجيش خشين، ما تجيش فيه البابه بزاف. هذا البريوش هذا ما لازمش تجي فيه البابه بزاف حبيبتي الحلوة. ومن بعد نقسم على هكاك on dirait نقسم في البيتزا. voilà هكا على 4، ومن بعد ندير المثلثات هذو. voilà، ومن بعد نحكم هذه المثلثات. شوفي كيفاش ندير معايا حبيبتي، دوك نقرب لك الكاميرا باش تشوفي معايا مليح حبيبتي. شوفي كيفاش ندير، نشكل مثلث عند خوه، مثلث عند خوه. voilà، facile، c'est pas dur dur حبيبتي الحلوة، facile. voilà، شوفي كيفاش يجي. ومن بعد الا كان عندك هذيك نتاع comment s'appelle، voilà انا عندي هذه اللي ندير بها les crêpes، نحيتها من بعضها ونمعس هكا au milieu، امعسيه طول مليح باش يدخل في بعضاه، parce que فيه الفارينه و obligé ديري الخدمة هذه. شوفي كيفاش يجي، نحيه ونزيد نكمل في الجهة اللي من هي حبيبتي الحلوة. voilà ها، بعد تزيدي ديري من هنا، ومن بعد تدوري. voilà طلعيه شوية باش تجيك الشكل نتاعو يجيك كي شغل ورده. voilà، وتزيدي تحكمي هذاك voilà تزيدي تمعسيه. voilà شوفي كيفاش تجي ما شاء الله، تجي magnifique، وكي طيب درك تجيك روعه روعه magnifique حبيبتي الحلوة. تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي، وتشوفي البريوش نتاعي كيفاه جاني ما شاء الله. وتبداي ديري نفس الشيء اللي درتي مثلث عند خو حبيبتي. ومن بعد بديت نحل بالزوز هكا، نزيد معكم هذه. voilà تزيدي تحطي مثلث عند خوه، مثلث عند خوه حبيبتي الحلوة. تبعي معايا الفيديو راهو facile، حاجة سهلة ماهيش واعرة خلاص، ماهيش واعرة ابدا. voilà، ومن بعد تحكمي ديري نفس الشيء اللي درتيه لهذيك بهذاك العود هذاك، تزيدي تمعسيه au milieu حبيبتي الحلوة. voilà après l'autre côté. voilà وتزيدي تطلعيه شوية، لازم تحطي هذاك طول فوقو مليح هكاك باش تحكم لك وتشكليها على شكل ورده. voilà تزيدي تمعسي هكا. voilà حبيبتي الحلوة، نتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو تاع اليوم، وديري like و commentaire حبيبتي الحلوة على حسب المحتوى نتاعي حبيبتي. voilà راح نزيد معكم هذه encore. باش تشوفي الطريقة مليح مليح تاع مثلث عند خو، يعني facile la vérité. نعرف بنات بلادي يعرفوا الله الله، كل صباح بصنعه، الله يبارك. voilà ومن بعد حبيباتي واش ندير، كي نستفهم الكل في البلاطو بطبيعة الحال. ال four نتاعي راهو يمشي، ال gazinière نتاعي حبيباتي. جبت الصفار نتاع نقطع العظمة مع شوية حليب ونبدا ندير نطليهم من الفوق. Voilà voilà voilà، ومن بعد نديرهم في ال four حبيبتي الحلوة. هكا برك مدوا منظر ما شاء الله. شوفي كي يطيبوا معنا واش يجيو حبيبتي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعموا الفائدة. وان شاء الله نتمنى ان شاء الله ديروا لي like كي تدخلي تشوفي الفيديو. ان شاء الله شوفي لي الفيديو كامل حتى الاخير حبيبتي، مع ال like وال commentaire. وال like ما تنساوليش البنات ال like باش يطلع لي شوية الفيديو حبيبتي الحلوة، parce que كاين اخرين يديروا commentaire وينساو ال like. Voilà شوفي جهدي خرجته من ال four حبيبتي، جاني ما شاء الله. تحبي ديري، تحبي واش تحبي ديري فيه، زيتونه من الداخل ولا مايونيز ولا كيتشاب، انتي واش انتي الذوق اللي بغيتيه ولا اي حاجة. انا خليته هكا simple حبيبتي الحلوة. نتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو تاع اليوم، وفي فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله ما نغيبش عليكم كيما هذه الخطرة هذه، في فيديو اخر ان شاء الله مع tous les jours une recette. نتمنى ان شاء الله ديروا لي like و commentaire، ونخليكم مع الفيديو حتى الاخير.